حسب ما فهمت من سالي إنه منار مريضة. أمي شو صار لك؟ أمي شو في؟ ما فيني موت، ومو لأني بخاف من الموت أو لأي سبب، بس ببساطة لأني أم. أنا حياتي مو ملكي، أولادي محتاجين كون جنبي. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.